خاص بجريدة حديثة تاوريرت. كما تلاحظون هنالك زيتون فاسد، رمى به واحد بائع ديال الزيتون في السوق ديال أورير، السوق الأسبوعي ديال أورير، بعد ما لاحظ أنه كاين واحد المراقبة من طرف واحد حملة ديال القيادة ديال أورير والمصالح الجماعية، مرفوقة بعناصر الحرس الترابي. اش دار هاد مول الزيتون؟ جا خوا هاد الزيتون قبل ما يتحصل. زيتون فاسد كما تلاحظون. رمى بواحد البرميل ديال الزيتون ها هو كاملة. غادي يكون شي 60 كيلو ولا 70 كيلو تقريبا. من الواجهة باش تعرفوا انه راه السوق ديال أورير. ها هو زيتون فاسد خانز. يبغى يشوفوا كاع حدا هاد النخلة. لا حول ولا قوة إلا بالله. كنتمنى من مصالح المراقبة أنه تاخذ بعين الاعتبار هاد الفيديو ودير المراقبة السلامة الصحية ديال المواطن الأوريري، خاصة من المتسوق ديال هاد السوق. شكرا. جريدة حديث أورير. يا.